الطيور المغردة هي الطيور الوحيدة التي تغرد بالفعل. يعادل عددها نصف عدد الطيور في العالم تقريباً، بحوالي 5000 نوع من القبرة والخطاف إلى طيور القرقف. تلعب دوراً هاماً جداً في الحفاظ على النظام البيئي العالمي من خلال تلقيح الزهور وتجديد الغابات وحماية النباتات من الآفات الضارة. إلحاق الضرر بالطيور المغردة يهدد استقرار النظام البيئي الذي نعيش فيه حالياً، ولكن للأسف عدد كبير من هذه الطيور اختفى من كل أنحاء العالم بطريقة مفاجئة. انخفضت أعداد بعض أنواع الطيور المغردة في العالم إلى النصف خلال 60 عاماً فقط، وهو أكبر انخفاض حصل على مر تاريخ البشرية. ولكن يا ترى، هل يعد هذا الانخفاض نهائياً لا يمكن الحد منه؟ أم أن العلم قد يساعد في حماية ما تبقى من الطيور المغردة قبل أن تصبح سماء العالم ساكنة بلا تغاريد؟ يعم السكون غابات بوريال في الشتاء، ويعود ذلك إلى البرد القارس، فهي مكان يصعب العيش فيه شتاء. أما في الربيع فتصبح درجات الحرارة أكثر اعتدالا، ويرتفع معدل الرطوبة، وتنمو النباتات بكثرة. إنه نظام بيئي ضخم يشجع جميع الطيور من كل أنحاء العالم على الهجرة إلى هذه الغابات، من كوستاريكا في الجنوب وأمريكا الجنوبية، من المكسيك وتكساس. مليارات الطيور تأتي كل عام إلى غابات بوريال لأنها مكان مثالي للتزاوج وتربية الصغار قبل العودة ثانية إلى الجنوب. حوالي 7 مليارات طير تتزاوج في غابات بوريال كل عام، وهو أكبر تجمع للطيور في العالم. ملايين من هذه الطيور هي طيور مغردة، وعندما تتزاوج هذه الطيور فإنها تغرد. أسمع الآن صوت عصفور الملك ونقارة التينيسي وطيور الهازجة الصفراء. جميل أن تصحو في 4 أو 5 صباحا على هذه الأنغام المختلفة لأنواع عديدة جدا من هذه الطيور، إلا أنها فعليا لا تغرد بهدف التسلية، بل لسببين رئيسيين. الذكور منها تحاول جذب الإناث بتغريدها، كلما كان صوته أعلى واستمر بالتغريد ببراعة لمدة أطول، أقنع الأنثى أكثر بقوته وصلابته ولطفه. كل ذكر يحاول الحصول على فسحة خاصة به للتزاوج، فيستخدم تغريده المميز في مساحته الخاصة. لذلك بدلا من استخدام العنف والشجار يغني. طقوس التزاوج في فصل الربيع جزء لا يتجزأ من دورة حياة العصافير المغردة، وهي الفرصة الكبرى للعلماء لتحديد أعداد الطيور المغردة في العالم. رغم ذلك، ورغم أن هذه المنطقة هي أكبر تجمع للطيور المغردة، إلا أن العلماء أمثال إيرين بين يساورهم القلق. التدوين أداة رئيسية نستخدمها لتحديد أعدادها. لأن الطيور تغرد، فمن السهل أن نقف في الخارج ونستمع إليها. ما نقوم به هو تدوين أماكن تواجدها، موئلها الأصلي، كم يبعد تقريبا، وكذلك ندون متى تغرد. نستخدم هذه المعلومات كلها لمعرفة عدد الطيور في منطقة محددة من الغابة.
بدلاً من تتبع الطيور بحد ذاتها، طور الباحث بيل إيفنز على مدى عقود من السنين تقنية لتتبع الطيور عبر أصواتها. تصدر الكثير من هذه الطيور أصواتا نعتقد أنها تساعدها على التحكم في الطيران، وتتفادى من خلالها الاصطدام في الظلام حيث لا يمكنها رؤية بعضها، فالملايين منها تحلق في الوقت نفسه. ونحن في مينيسوتا أو في نيويورك نراقب هذا الطيران المنظم في ليلة هجرتها، ولا نسمع إلا أصواتا. أول خطوة قمنا بها هي إيجاد طريقة لتسجيل هذه الأصوات التي تصدرها الطيور. هذه أجهزة ميكروفونات صغيرة الحجم جدا. هذه أرخص وسيلة والأكثر فعالية لتسجيل أصوات الطيور أثناء هجرتها. الميكروفونات القديمة التي اخترعت في منتصف التسعينيات كانت على شكل صحن كبير أو مزهرية، أما هذا الذي صنعته فهو أكثر ملائمة. في عام 1985 عندما بدأت بتسجيل أصوات الطيور المغردة في ليلة هجرتها، بحثت بالطبع عن أرخص وسيلة للتسجيل يمكنها أن تستمر لأطول مدة ممكنة. استخدمت حينها جهاز تسجيل الفيديو عالي الدقة. كان هذا أول جهاز اشتريته، كان ثمنه حوالي $1000 حينها. استخدمته لسماع الأصوات فقط دون سماعات. لساعات وساعات كنت أجلس وأستمع لهذه الأصوات فقط. بهذه الطريقة استطعت جمع المعلومات وتمييز الأصوات المختلفة للأنواع المختلفة للطيور. في كل صباح أجلس وأفرز بشكل يدوي كل الإشارات الشاذة حتى أحصل على هذه الإشارات الصغيرة. تعادل مدة كل واحدة من هذه 10 أجزاء أو 20 جزءا من الثانية. حالما أحصل على الصوت كاملا أستطيع تحديد نوع الطير الذي أصدره. في حالة كهذه لدينا مؤشر صعود وهبوط الصوت. هذا يعني أن التردد صعد عاليا ثم هبط إلى الأسفل ثانية، فهذا الصوت يشبه هذا، يمكنكم سماعه. ولكن الأذن لا يمكنها تمييز التردد بدقة، لكن هذه القراءات الطيفية تمكن من تفصيل موجات الصوت الواحد بطريقة لا تستطيع الأذن فعلها. Zip. It's almost Cape May-ish, but إنه طائر كيب ماي. لحظة، لا يمكنه أن يكون هو. هل هو كذلك؟ اختفت العديد من أنواع الطيور في هذه المنطقة في أمريكا الشمالية. اختفى الدقنوش ذو الرأس الكبير. لا أعتقد أن لدينا أدنى علم بسبب اختفائه، لذلك كل ما أستطيع فعله هو تدوين ما أجده هنا في الوقت الحالي. حتى أصغر الطيور المغردة يمكنها أن تسافر لمسافات بعيدة من أقصى السهول الشمالية إلى الغابات الجنوبية المطيرة. بعضها يسافر فوق المحيطات لآلاف الكيلومترات خلال ليلة واحدة فقط. أجنحتها الصغيرة جدا ترفرف 600 مرة في الدقيقة الواحدة، ولكن رغم ذلك عليها أن تتوقف في وقت محدد لتستريح. في تلك المرحلة تواجه أخطر أعدائها القدامى. عندما نتكلم مع مربي القطط يقولون إن قططهم لا تقتل الطيور أبداً. قد يكون هذا محتملاً، ولكن أغلب القطط تقتل الكثير من الطيور، 1 2 3 5 كل أسبوع. قد تقتل طيراً كل يوم.
تلاحق القطط الطيور الوحيدة فقط. إنها تفترس الطيور بالفطرة. عدد القطط التي تربى في المنازل يساوي عدد القطط المشردة. عدد الحيوانات الأليفة المشردة والبرية في تزايد مستمر. في الولايات المتحدة فقط توجد 80 مليون قطة منزلية، بينما هناك ما بين 30 إلى 80 قطة مشردة. رغم قلة الدراسات التي تقدر عدد الطيور التي تقتل على يد القطط، إلا أن العدد مروع. إذا أخذنا أقل عدد مقدر من القطط المشردة وأقل عدد مقدر للطيور التي يعتقد بأنها تقتل على يد القطط، فسيقدر عددها بمليار و400 مليون طير يقتل على يد القطط كل عام. هناك ما لا يقل عن 32 نوعاً من أنواع الطيور انقرضت بسبب القطط.